يلا دي خلينا بسرعة ندخل لأنه انقلب الجو. يلا يلا تعي طولتي. يلا يلا جاي جاي، يلا جيت. تعي تعي صعب عليك تمشي لحالي. طب لازم أتعلم. ماشي. طب فهموني هلا ليش عم تبكوا؟ يلا طيب ماشي ماشي هلا بس يعني ندخل لجوا بخبرك. طب والله ما بدي كل هالشي. يلا معلش معلش. ليه والله ما بصبر. يلا معلش معلش بس استنى شوي.